اسمي ياسين الناجي، عمري 14 سنة، نقرأ سابع أساسي، تلميذ بطلت من القراية. قال بابا تندخل تقرا في الشحات، قاعد حدا الكيوسك تاني نتفرج في الدور، نتفرج جوج ما قعدت هربت نقزت على الدوخش، خرجني زوز رجال، كنت زوز كرم متاع حاكم والراجل بقى واقف، نحن قاعدين لوطن. قال نسأل كتاب المرة ذي زوز، هو بلغ عني، قالوا ما راهو أنا ما عملتش لي كرهت لا حتى شي. طلعونا ونحن مازلنا ما عبيناش في الكرب ويضربوا فينا، ضربونا، طلعنا في الكربة، نحن طلعنا في الكربة ومازالوا يضربوا فينا، هزونا المركز، يعني هزوني رجلي فوق، هزوني شدني واحد رجلي فوق يضرب فيه بزلات قداك، يضرب فيا على رجلي، ضربني مرة لا زيد ضربني بعد مرة أخرى، زيد ضربني مرة أخرى، زيد ضربني مرة أخرى. بعد قال لي قلت هكا تلفت وراك، ما تلفت ويضرب فيكم مطرق على ظهري. قالوا لي برا نمشي نشرب، نحلت سبالي باش نشرب وضربني الضوء، سبالي فيها ضوء. قعدت شدوني مع 10:30، سيبوني كان 3 تاع الساعة. يسألوا فيا شكون تعرفهم اللي كانوا، قلت لهم ما نعرف حتى واحد. يضربوا فيه كلها تضرب فيه، حجموني في الشارع. نجت خرجوني من الباب ما نوصل حتى واحد، نجت خارج كلها بدات تضرب فيه. لا ناجي بويا ياسين ناجي، ولدي خرج يسهر ككل ليلة مع الناس الكل، تأخر شوية مع 11 خرجت نحوس عليه، 4 تاع الصباح نلقاه ملوح تحت المعتمدية مقابل مركز الشرطة، غادي يمرد على رجليه، ضربوه ضرب نتاع قتل، وتعرف بحالات نفسية ولا خضرت ولا واحد 13 سنة ضرب في مكة بالطريقة هذه، وراسه قربتوا له راسه واحد. قاعدين يضربوا فيه ويفادكوا، هم قاعدين يضربوا فينا، يصحوا في وجهه ويقولوا ينفخ فمك عملوا الشباك، ضربوني قداش من مرة شباك، عاد فمي من هنا يوجع فيه.